Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Toujours sur la Mégane 2, donc la Cynic 2. Le problème تاع سلكنا البروبليم تاع لا كارت. اليوم قلنا غادي نشوفوا البروبليم تاع الارباك. دونك عندنا هنايا ميساج ارباك كونترولي ولا لومب تيموان تاع الارباك شاعله. بالنسبه لهاد لو دياغنوستيك هذا غادي نديروه بالدياغزون بلانش. دونك ماشي بالرونولينك. فوالا اللانش نتاعي راه كونيكتي في لو بي دي لا بريزو بي دي. دونك تو فا بيان اي اون فيغا واش عندنا في لو دياغنوستيك. دونك هنايا عندنا لابليكاسيون تاع دياغزون تاع اللانش. دونك غادي نشوازيو رونو. on va choisir Renault Mac. Donc هنايا عندي la version, j'ai la version 43.20. Peut-être qu'il y aura des prochaines versions. Bon, pour moi, c'est la dernière version, 43.20. Alors, là, elle va établir la connexion avec l'interface. Alors, on va attendre un petit peu. غادي نستناو شوية. غادي يدير راه كيدير لا كونيكسيون مع الثينك ديالك، مع الانترفاس ثينك ديالك. دونك لا كيحلنا هاد لا فenêtre هادي. Donc nous avons cette fenêtre. Soit on peut faire une recherche automatique, une sélection manuelle, 0 entretien manuel après calibrage ADAS. Nous on va faire la recherche automatique. غادي نديرو recherche automatique باش يجبر لنا اللوطو، باش يلقى اللوطو. Voilà, commencer l'analyse du système. Analyse automatique du système sera traitée pour toute question. Veuillez sélectionner le menu sélection. Donc, c'est juste une fenêtre pour information. Contact Mi, radio et téléphone allumé. Donc, c'est une Scenic 2, Mégane 2. Donc, un moteur K9K et avec une boîte à vitesse TL4. Donc, boîte 6. Alors, Scenic 2, on sélectionne Scenic 2. Là, nous avons test rapide, balayage du système, sélection du système. Donc, nous, on sait bien qu'on va faire l'analyse de défauts sur le calculateur airbag. Donc, on va sélectionner directement l'airbag. غادي نديرو كومون ديراج، غادي نديرو تيست الairbag. دونك ما كاينلاش نديرو نبالايو تو لي سيستيم اللي فيهم مثلا الكالكولاتور موتور، bon l'ABS, les autres trucs. Nous on s'intéresse que sur l'airbag. Alors درنا sélection manuelle. donc عندي هنايا لي كالكولاتور، غادي نختار كالكولاتور airbag prétensionneur. ها هو. Voilà, donc يعطيك لي دوني نتاع لو كالكولاتور نتاعك. Voilà, donc غادي نقراو la mémoire des défauts, la mémoire des défauts. Donc lire le code d'erreur. Voilà. Déjà فاش لانش زين في الخدمه نتاعو كيعطيك لي كود ديفو كونستركتور. دونك لي دي هاد دي اف 210 سي ان كود ديفو كي تشوفو سي كونستركتور رونو. دونك c'est un défaut نتاع circuit prétensionneur de boucle avant. Donc ceinture de sécurité. La ceinture de sécurité عندنا فيها مشكل de configuration où le problème il est actif, donc il est toujours là. هاد السيارة المشكل اللي فيها هو la configuration تاع les prétensionnels de ceinture de sécurité. donc le défaut باين وكنا كيما نقولوا كنت عارف واش غادي يلقى. c'est juste بغيت ندير معكم لا فيديو باش comment analyser هاد les problèmes هادو. c'est pour ça toujours خصنا نكونوا عارفين l'historique نتاع السيارة. من اهم الاشياء باش ندير ان بون دياغنوستيك هو l'historique نتاع السيارة. هاد السيارة هادي احنا هنا في فرنسا مثلا في اوروبا لي كونترول تكنيك ان فوا يكون عندك ان تيموان شاعل في الطابلو دو بور نامبورت لوكيل، سيتادير كونترول تكنيك ما يفوتش يعني ما يفوتش. ابخي مثلا ميم صاحبك يكون كونترول تكنيك صاحبك كي خوك يخاف يفوتها. دونك يجي يقول لك خويا انا ما بغيتش داك التيموان يبقى. دونك هذا مشى عند شي واحد دار له اون كونفيغوراسيون كوم كوا هاد السياره ما فيهاش البريتونسيونور دو سانتير سيكوريتي، يعني فيها غير سانتير سيكوريتي. دونك هنا مشى السيد دار الكونترول تكنيك نتاعو اوكي تو تي بون. من بعد جا عندنا
هاد لي موديل هادو كان فيهم كاين فيهم مشكل انهم ما كيديسيبيوش الماء كوريكتومون فيغ ليكستيريور. دي فوا كيتبو عندهم واحد لي كاناليزاسيون كيتبوشاو جايين من جهه الكابو نيفو نتاع الكومبارتيمون موتور، وهادوك ملي كيتبوشاو كيولي الماء يدخل لاكاس. دونك ملي كيدخل لاكاس كيفوت لتحت نتاع السياج، كي اوندوماجي لي فيسو، كيدير بحال الخز، بحال لوميديتي ديك الخضوريه، كيدير دي موفيس كونيكسيون، كيدير مشاكل. كان جابها حنايا. المهم انا كنت قلعت لو سياج، نيطوينا بالسبراي نتاع هادشي نتاع الالكترونيك وكذا، نيطوينا داكشي كوريكتومون، ردينا داكشي كوريكتومون. ميم هذيك لا كاناليزاسيون اللي كتبوجا قلعنا كاع داك الاخر كاريمون باش يبقى الماء ديريكتومون يخرج برا. دونك وي كانت هاد لا سوليسيون. ابري ما قالناش السيد بلي مثلا راني كنت هاوشا صرا لي قبل. اش كنقول لكم ليستوريك مهم. لو كان قال لنا اش صرا لي قبل ديك لا كونفيغوراسيون اون فوا نيطوينا المسائل نديرو ديك لا كونفيغوراسيون. مي هو من مشى واحد شويه وطلع له هاد لو كود ديفو. علاش؟ اللي الكالكولاتور تاع الارباك في الاول من ما كانش مديتيكتي كوم كوا نو زافون ان بروبليم او نيفو تاع الكونيكتيك بالنسبه للبريتونسيونور دو سيكوريتي كي تقلعوا له. دونك من ما كانش عنده، ما كانش مكونيكتي مع لو فيل مثلا الكتريك اللي كيوصل لانفورماسيون الكالكولاتور تاع الارباك باللي راه لو بريتونسيونور دو سانتور سيكوريتي كاين ولا ما كاينش، مثلا سوا لاليمونطاسيون تاعو سوا لانفورماسيون ليسونسيال. ما كانش بداك لوميديتي وداك الزفوريه وداك الخز اللي كان او نيفو تاع لي كابل، خلى ان من دير كونفيغوراسيون سون سيتادير بالنسبه للكالكولاتور ارباك ما كانش البريتونسيونور سي بون، ما كانش بريتونسيونور. ولكن من نيطوينا واحد لانفورماسيون بقات تجي ليرباك نتاع الاخر كتقول له، يقول له البريتونسيونور هاراني ينوض الكالكولاتور تاع ليرباك ما فهمش كيفاش انا ما عنديش والاخر يقول لي هاراني. دونك كاين مشكل في لا كونفيغوراسيون. كيقول لك هنا كيجي كيعطيك ان كود ديفو مسيو لو كالكولاتور تاع ليرباك، كيقول لك جي ان بروبليم او نيفو تاع سيركوي بريتونسيونور سانتور دو سيكوريتي بوكل افون. Problème de quoi? Problème de configuration. Nous, ce qu'on va faire, on va revenir pour faire une configuration correcte le calculateur تاع الارباك. Alors, on revient. انا افون شا كندير يعني واش خصنا نديرو عندنا هنايا في هاد لا فينيتر اللي كنشوفها امامنا sur cette fenêtre. Ce que je faisais c'est la lecture de la configuration. Donc voilà. Donc هادو هنايا ما على باليش بهم. مثلا الارباك كاين الارباك فرونتال اريير، دونك نتاع اللور كوتي باساجي كوتي باساجي اي كوتي بون. غادي نستعمل الستيلو باش نشوفو. دونك كوتي باساجي كوتي كوندكتور et côté passager ما كاينش. دونك سي نورمال. كابتور ماشي مشكل. كابتور ديتيكسيون باساجي ماشي مشكل. باش لا سانتور سيكوريتي ميم سي الباساجي ما يكونش داير الحزامه ديك تي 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 لالارم سونور نتاع السانتور سيكوريتي ما يخدمش. دونك تو فا بيان. الوغ كابتور بوزيسيون كابتور سون لا فوالا. هنا عندنا هي بريتونسيونور دو بوكل افون ودايرين له الصون وما خصوش يكون الصون. بيان سور في هذا الاخر كاين بريتونسيونور دو سانتور سيكوريتي في لي بوكل افون. دونك غادي نمشيو نردو افيك سي تو. فوالا. دونك غادي نمشيو لا كونفيغوراسيون. وفي الكونفيغوراسيون غادي ندبروا على البريتونسيونور دو سانتور سيكوريتي. فين راه بريتونسيونور دو سانتور سيكوريتي؟ فوالا. دونك بريتونسيونور دو بوكل افون. دونك هاد لو بريتونسيونور دو بوكل افون هو اللي غادي نكونفيغوريوه، هو اللي فيه المشكل. دونك غادي نكليكيو عليه. فوالا. كونتاكت مي موتور على بيان سور. هنا عندنا الصون ولا افيك. حنا قلنا بما ان كاع لي كابل الكتريك نطويناهم وراهم كوريكت وكذا خاصنا نديرو افيك. فوالا. اون سور. maintenant on va faire la lecture des codes défauts. نقراو الديفوات نشوفو واش عندنا. فوالا. عندنا tout à l'heure كان عندنا circuit prétentionneur de boucle avant problème configuration mais le statut كان actif كان حاضر le problème. دروك le statut اللي هو ميموار راه il suffit juste نديماريو لا فواتور يقد يمشي هاد الديفو. ولكن حنا ماشي مشكل، حنا غادي نديرو سيبريمي ما عندناش مشكل. on va effacer le code défaut. فوالا. ونونسي تك اوكي كود ديفو ميموار افاسي. فوالا. درك نديرو لير ما كانش دونك سي بون. وغادي نوريكم الطابلو د بور مشى منو الديفو. الطابلو د بور نتاعنا مشى منو المشكل. غادي نديماري كاع باش يبان بلي مشى المشكل. ليسونسيال ان الديفو مشى. وهذا هو
المشكل اللي كان عندنا. دونك كيما قلت لكم اون فوا يكون عندك واحد ليستوريك كوريكت نتاع لا فواتور، كي ضروري تعرف واش تا كان واش تا دار كوم سا تمشي ديريكت يكون عندك واحد لو شومان كوريكت في لو دياغنوستيك تاعك. ابري الا ما كانش عندك بحال مثلا هاد الحاله هذه، لو كان ما كانش عندي انايا ليستوريك باللي انا اللي خدمت له الفيسو قبل راه مشى سولته واش كذا، لحقاش نعرف انايا كومون سا مارش هنايا في فرنسا. دونك هادشي اللي غادي يخليني نقول لا كيفاش علاش الكونفيغوراسيون نولي ونشوف نقول راها الصون وكذا، وراه غير جاب الله انا اللي خدمت لي فيسون تاع الاخر، انا اللي قلعت السياج ونيطويت الفيسو كوريكتومون. سينو راه ما غاديش تعرف وما غاديش تجيك الفكره انه لا راه الكونفيغوراسيون غادي تسيي، غادي تعطوني تقد طيح فيها وصافي. ماشي هذه المهم، ما كانش شي مشكله كبيره، لان الكونفيغوراسيون غادي تمشي تركب الكونفيغوراسيون سيرتو لي زوتي كيعاونوا بزاف، مثلا بحال لانشي يعاونك بزاف في الخدمه. مي ابري ليسونسيال هادشي اللي كاين. لا بروشين فيديو جو كخوا غادي نبدلو شويه لو تيم، غادي نقلبوها شويه اختراعات الى كتاب. مي بون اون فيغا واش غادي نديرو لا سيمين بروشين ان شاء الله.